yani potosheze haisihi sujuda hiyo. Lazima kwao kwaina kutosesha miili ya kusujuda kalamna hiyo. Na kwanza nako hapo annahu la yajzi'u ala al-anf inda al-jabha wal aks. Yani haijuzi mtu kwao kuweka chitache usowe tunti mpulai kaza kuweka nti haijuzi. Wala kuweka mpulai nti usowe kaza kuweka nti haijuzi. Lazima mbilize kwao zirashmanene kudarsha nti mahala na sujudu. Na kwanza nako hapo yushtaratu mubasharata hadhihi al-a'dha fi as-sujud. Ni sharti zilungo hizi sabaze kudaranti matawi na sujudu ni sharti, yani lazima kizapo sala haisihi, kizapo mtu sala haisihi. Na kwanza nanko al-amalu bil ishara, hujuza kwa mtu kufanyiza amali ka ishara, kasani Adam Mtume sallallahu alayhi wasallam ashara ila anfihi isharati. Na kwanza nanko Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi isatena ishara hufanyizwa amali يعني بعضي يا محل بعض ينجينا يقدروا في العمل. إذا مثلا موتو شوينا كلها مشاهدي كإشارة يتصور لازم كواي نخوضة أمبونا كلابا كإشارة هيجوز لازم كواي نختموك. أما يعني موتو شوية مصلاتي صلاني فجأة إشارة هجوزة هيدي بيجينتو. نخوزان ناكو حديثي أبو هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا قام إلى الصلاة يكبر حتى يقوم. هذا ولكم تومي صلى الله عليه وسلم تواي سمي من الصلاة يكبر، يعني هو بقى تكبيرة الإحرام، يعني هنا يقوم ثم يكبر حين يركع. متى عينا نكون في ركوع هو بقى تكبير تومي صلى الله عليه وسلم. ثم متى عينا ركوع كركوع يقول سمع الله لمن حمده، هذا مجيد سبحانه وتعالى كسيز مونتو ما حتشيزو. حين يرفع صلبه متى يهندو مونغوي من الركعة يعني كركي ركوع. ثم يقول كما كنتم صلى الله عليه وسلم هذا وهو قائم عايز ميمو تسيت ربنا ولك الحمد، هذا ربنا ولك الحمد كذا كذا. ثم يكبر هنا يهوي متى ينكو na kusujuda, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam anakinamo, yani yena hali yake ndo sujuda. ثم يكبر inakupiga takbiri matai na kendo sujuda. Hina yarfa'u ra'sahu nanko matai na kondolo karka chitache karka sujuda nanko upiga takbiri. Thumma yukabbiru hina yasjudu nanko matai upigo sajda ya pili nanko upiga takbiri. Thumma yarfa'u hina thumma yukabbiru hina yarfa'u ra'sahu nanko sajda ya pili matai honduko karka sajda nanko upiga takbiri. Thumma yaf'alu dhalika, hufanya jisio lamna hiyo fi salatihi kulliha, sala yote hufanya lamna hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hata yaqdi, hata kimala hiyo sala. Wa yukabbiru hina yaqumu min athnatayn ba'da aljulus, matai malizo hiyo tashahhud hiyo tahiyatu ya kanda hubiga takbiri na anko matai na kuondoko Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa shifanya lamna hiyo. Hadithi tena na kuanzani يعني يكبر يشمل النفل والفرض. إن الصلاة يا فرض أم صلاة سنة بمبيزة بقى، يعني تومي صلى الله عليه وسلم يعني شهد وسمع الله، يعني استجاب ربنا يعني معناه سمع الله مجيته جبريل. نخزن أبا حديثي فائدة يمو مشروعية القيام في الصلاة، يعني مونتو شوينا في الصلاة وصلواي كويس سميمي القيام يعني نركن كركم من الأركان يجنوا يا صلاة موجود هذا وقوموا لله قانتين موجود هذا سبحانه وتعالى. كذلك المواضع يعني محل يسقط القيام ليني وتلقوا موتو يعني قادرك سمامة كركاسالة توعين موتو عاجزي تنا يعني ميلو قادر بقسمامة يعني أو يعني يسقط عنه القيام توعي يعني عاجز يسقط أما توعين اختيار absi iko mahala isa naktiwa tuayo ndo shenda kublua mathalan hapo nanko yani hujuza kwa ina kalanta ambo fi salati nafli mtu tuayo sala ya sunna hiyo nao hujuza mtu kwa kalente na kisala sala ya sunna. Jisa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadi salatu alqa'idi يعني له نصف صلاة القائم أجري نصف يموت وسمامه. كذلك إذا كان الإمام يصلي جالسا جسائس تهديله يانا شوي وإمام نصلى يكالينتو ناو أو مأمومين وعلى صلاة صلى ناو وكالينتو يجوز كواو نقسمامه شواو سميمه صلاة وصو صحيحة. كذلك فائدة يمو مشروعية التكبير عند ابتداء الصلاة. موت متعين كنزو صلاة
هو أين سوق بقى تكبيرة الإحرام. نقول ذلك يجب أن يكون تكبيرة الإحرام حال القيام، يعني واجب متى فانيو تكبيرة الإحرام نايس سميمو هيجوز يكلنتو ولو يبوتوشلو هيجوز. نقول ذلك مشروعية التكبير هنا الركوع والسجود وعند رفع منه، يعني مونتو كواينك بقى تكبير متى يكون ركوع متى يكون ركوع كركوع كذلك السجود نما كذلك متى يكون ركوع كالسجود. نقول ذلك مشروعية قول سمع الله لمن حمده للإمام والمنفرد، مونتو تشواين إمام أمبوني صلى الله عليه وسلم وأنك حد سمع الله لمن حمده. نقول ذلك هذه التكبيرات تكبيرات الانتقالية، إذا تكبير إزي نما هذا تكبيرة انتقالية مونتو يعني كواينك انتقال من ركن إلى ركن إيو معناه هدوا. لا يفرق بين التكبيرات هذه، يعني التكبير إذن يعني سواء كوازرشمين أول يعني نفanya انتقالي كواي يعني نفanya لمنا إيو إذا تكبير إذا يعني جسايم تومي صلى الله عليه وسلم إشفاني. وحديثي أن مطرف بن عبد الله قال صليت أنا هدي وأنا وعمران، يعني مطرف بن عبد الله هدي صليلي أنا مي وعمران، يعني عمران الحسين هدي صلاة خلف علي بن أبي طالب تصلي لي الصلاة، يعني شنومي كصحابي وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكان هدي إذا سجد كبر متى بقى سجودي وبقى تكبيري متى بقى سجودي بقى تكبير، وإذا رفع رأسه كبر متى نانكو هندول تشتاچه وبقى تكبير نانكو، وإذا نهض يعني نكون زين تينا معناه شوية يعني انرشله كبر يعني بشي تكبيري من الركعتين كبر. فلما قضى الصلاة هذه يعني متى مليزو هذه الصلاة أخذ بيد عمران بن حسين رضي الله عنه هذه تيتي كونوا يا عمران بن حسين فقال هذه قد ذكرني هذا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم إن كن بشيزه يعني الصلاة يا يسليلو صحابي أيو علي رضي الله عنه صلاة محمد صلاة صلى الله عليه وسلم، أو قال صلاة صلى بنا تسلي شيزه صلاة محمد صلى الله عليه وسلم، أي صلاة يمتم صلى الله عليه وسلم تسلي شيزه. إذا نقول ذلك معنى حديثي يعني أولا فائدة يمكرك حديثي الخلفاء فيما سبق كانوا أئمة في الدين وولاية أو مخاليفة، يعني ما كان عمر أبو بكر علي رضي الله عنه وولكو نما خليفة واشتل شوانه نانكو ولكو ما إمام جسال شوانه، يعني ليش كانوا كأول مبانيتو يعني جسائته وانتو أو ما وتل شوانتو نوانتو يعني أغلب ياو نوانتو مجاهل هوا إسي حتى الديني أمبو هوا فهمي جيتو كرك الديني ليني وجسال شوانتو إسا أو مخاليفة ولكو جسال شوان ولكو وجسال شو يعني كرك يعني ولكو نانكو ولكو واشتل شوانتو. نخزن نانكو أبا أن الناس في عهد علي رضي الله عنه أضاءوا شيئا من الصلاة، يعني وانتو وقتي يا خليفة علي رضي الله عنه وبشيز تشينتو كركا صلاة شو هو وانتو أو وقت إيو وبشيز تشينتو وجليني وجسالو إسا سورة إسا وانتو وكو إسا نكو نايتين إسا تشينتو هاو وانتو وكو أبو أنتم صلى الله عليه وسلم في قريب وقت إيو وبشيز. ولهذا عمر رضي الله عنه هدين من مونتو يعني بلغ 60 لا يحسن الصلاة، يعني ناي عمرين 60 هايسي حتى لم نوصلوها هايسي وقت عمر رضي الله عنه إسا تنكو ناي وانتو إسا وكو وقت إيه. ناخذ لنا نكو مشروعية التكبير في هذه المواضع، يعني مونتو كواينكو بقى تكبير محل إذن يعني كواينكو بقى تكبير نخونيزا جسيو يعني نخونيزو. ناخذ لنا حديث جهر الإمام في التكبير وإمامه كن رسبتي إلو متاي نكو بيقو تكبير. ناخذ لنا فمن قبع على علي رضي الله عنه حرصه على السنة. ناخذ يعني من قبع يعني علي يعني إمام علي رضي الله عنه يعني جساي هو فيتطبيقي السنة يمكن صلى الله عليه وسلم. ناخذ لنا الأخذ
بيد الإنسان لأجل الانتباه mtu kwa mshika mtu mwingine mkono sai yani kumfahamisha hiyo dini yani kwamba yani mtu huyu yani kumbushiza sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yani nakunza lamna hiyo nakunza na kwa hadithi hii يعني أن العمل بالعلم من أسباب رسوقه وبقائه mtu kwa kufanyiliza amali hiyo ilmu ya aina hiyo opereto hiyo ni anaenda kwanzani hiyo ilmu ni rusuqi ilmu kwa ilmu hiyo kwa mtu kiingira take kitani jisasura na kuwa baki kachiza kumbaha na kwanza jisio na kwanza na kwa jawazu dhikri nabii sallallahu alayhi wasallam biismihi ala sabili alkhabar kujuza mtu kwa ina mdhukura na kumdhukura mtume sallallahu alayhi wasallam kainaye ala sabili alkhabar kwa yani hiyo ni sabili alkhabar sio kwa ina qillati aladab yani sajisa hapa hadiru sahabi undhukur kumbushiza sala ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam au salla bina bisalati Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kuonyesha lamna hiyo na kuonyesha hadithi na kwanza kama ke hadithi al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala رمقت صلاة مع محمد صلى الله عليه وسلم أي تابعت معناه رمقت يعني نمرشيزي يعني معناه نقول جسوا الصلاة يصلى مع محمد صلى الله عليه وسلم همونا مكرمي صلى الله عليه وسلم فوجدت قيامه فركعته فاعتداله يعني جسايه سمامو نجسايه ركوعه نجسايه فاعتدالي بعد الركوع زلت إزو فسجدته نسجده نجسايه كلامته بعد سجدتين يعني زنت إزو فجلسه ما بين التسليم والانصراف نمتاي هو بسلامه نمتاي وانتو فوقو قريبا من سواء زنت قريب يعني يصلي وفي رواية البخاري هذه ما قال القيام والقعود شكوى وسمامه نأكلانتو أما جسو لم نزينين زنت قريب من سواء يعني قريب يا متوم صلى الله عليه وسلم سلاز ولكو لمنا إيو إذا حديثي نقول زان حس الصحابة على معرفة صفة الصلاة النبي صلى الله عليه وسلم للعلم والعمل ونشره بين الناس صحابة جساو يعني هو بيندو كيوة لمنا يمتمي صلى الله عليه وسلم هو صلو جساو برت علمه نفنز عملي نخفافشا يعني وانتو كوبرشا جسمتمي صلى الله عليه وسلم نكون جسو نكون زنا نقابة مشروعية مقاربة بين أركان الصلاة تومي صلى الله عليه وسلم ولكو قريب يعني وسمامو وين ركوعه وين سجوده ولكو قريب نكون زنا نقابة بيان خط من يخفف الركوع يعني خلط يومون تفنز خفيف الركوع والرفع والجلوس نمون تهندكو كرك ركوعنا أو كلانته أو فنو خفيفو نخلط يعني لازم قواو قريب يا سمامو نكون زنا نقابة مشروعية إيطالي قيام في الصلاة الكسوف بعد الركوع يعني مونتو تواينا صلاة الكسوف كواينا فنان ري إيو صلاة كسان هذا إيه نخويزاني الصلاة متومي ولكو قريب معناه صلاة الكسوف يعني نجسالة لمنا ينجيني نايو نخويزانا أمبا صلاة النبي صلى الله عليه وسلم متقاربة صلاة متومي صلى الله عليه وسلم وايزونت قريب متومي صلى الله عليه وسلم صلاة يعني سو موين ري ولو موي إجي يعني ليني والكلام لا يمكن مستصحيح. ثابت البناني عن أنس بن مالك رضي الله عنه هذه قال إني هذه نقول هذا إني لا آلو يعني لا أقصر يعني سبونغوزي أمبو سباشي زنت لم نأيوب هو أن أصلي بكم كوامنا كنسلشا كما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بنا جسامين منه Mtume sallallahu alayhi wasallam lamna yae kisalisho nami kisalisha spunguzi sala lamna hiyo spunguzi qala thabit hadi tena fakana Anas yasna'u shay'an lam ara la arakum tasna'una hadaka kwa Anas walikoshfanya chini tushfanyo sinakimuona ni hufanyo lamna hiyo kana idha rafa'a ra'sa walikoimataecho ndo chitache min ar-ruku'i karka ruku'i انتصب قائما هو يسمى توسيته يعني سو موتو بوتشلو وسمى توسيته قائما حتى يقول القائل حتى موتو هو هذا قد نسي ريويل سوق في ركوعي يعني سمى توساني
kuaye kwa maana inafanya andre jisai mtume sallallahu alaihi wasallam shfanyo lamna hiyo yani shfanya andre usimamu baada rukui hatta watu hadani mtu huyu riwele soye wa idha rafa'a hadi min as-sajda mataina ko honduru chitache katika sujudi hukalanta makatha hatta yaqula al-qa'il hatta mtu humono وهذا riwele kanti tashahudi so kanti tahiyatu qad nasiya riwele na jawabu hiyo tumonolo ana shfanyo misina kumwona isa ni hufanyo lamna hiyo sina kumwona na kwa dajisiyo tena hadithi hii inakozana awala hisu sahaba ala tamassuk bi sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam jisao masahaba upendo kwa au nakshika sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam nakozana kwa dalilu anna al-imama yajibu alayhi an yahrisa ittiba'i sunnati nabii sallallahu alayhi wasallam wa imamu usulowani kuwaye daima kudadalata kuwaye kurasha sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam na kwanza kwa yajibu ala al-imam yuallimu sifata salati nabii o imamu ni wajibu kubarsha watu sifa sala ya mtume sallallahu kuwaye na kubarsha watu na kwanza kwa mashru'iyati tatwil al-qiyam ba'da ar-ruku' yani mtu tuwaye simame baada ruku'i iyo usimamu bomo yufanya andre ufanyo hata mtu uriwele na kwanza nako mashru'iyati tatwil al-julus baina sajdatayn mtu tuwaye ndoshe katika sujudi iyo nako iyo kalanta iyo fokumoyo ufanya andre iyo ndio sunna na kwanza nako hapa yajuzu lil-insani an yunabbi ala nafsihi idha kana lil maslaha yajuz mtu kwaye kufarama watu yani kukodha kwa hada shfanya jisai kubarsha watu lil maslaha hujuza يعني مونتو كواينا فانيا لم نأيه هجوزا أن أنس بن مالك رضي الله عنه هديلا قال ما صليت وراء إمام قط عدس كسلا شنومة إمام أبدا يعني أخف خفيف صلاة ولا أتم وله تمشو ركوعين سجودية هذه صلاة من النبي كان متوم صلى الله عليه وسلم يعني تبقى صلاة خفيف نا التمام جس صلاة يمتوم صلى الله عليه وسلم يعني نقول زاني تينا أبا حديثي إن صلاة النبي صلى الله عليه وسلم جامع بين التخفيف والإتمام يعني صلاة يمتوم صلى الله عليه وسلم يكون منغنيز أخفيف نا أصلاة وتبامو نقول زانا مكابا من اقتداء النبي صلى الله عليه وسلم في صلاته يعني خفيفة يعني موتو توائم يعني موتو رسولكم راشم تومي وهي صلاة يفانيا خفيف وجيس أنس رضي الله عنه حديث بقلابة حديث عن عبد الله بن زيد الجرمي البصري هذا قال جاءنا مالك هذا تشيلو هذا مالك رضي الله عنه علي مالك بن الحويرث يعني دي تشيلو هذا رضي الله شيلو في مسجدنا كمسكتيتو هذا فقال هذا إني لا أصلي بكم هذا متى نسلشا وما أريد الصلاة بين كوامن الصلاة يعني سو كوامن الصلاة كوامن الصلاة لكن تنسلشا أصلي كيف رأيت رسول الله جسا من منهم صلى الله عليه وسلم صليله تنسلشو يعني تنسلشو يصلي فقلت لأبي قلابة كيف كان يصلي لم نجاني متوم صلى الله عليه وسلم لكم يصلوا قال مثل صلاة شيخنا هذا مثل الصلاة وشيخويتو انك تصليشو لم نئيو تصلوا متوم صلى الله عليه وسلم وكان يجلس ولكم متوم صلى الله عليه وسلم اشكالات اذا رفع رأسه من السجود متى يعني تشندو تشتاچي كرك سجودي اشكالات قبل ان ينهض تصاي كون ركع هذه اراد شيخهم يعني وشيخه يعني كادو ابو بريده عمرو بن سلمة الجرمي دي او هذه تاني حديثي حديث يعني مالك بن الحويرث صلاتهم هذه لهم للتعليم نكو صليشه جسايك وبرشا لمنا يمتوم صلى الله عليه وسلم وعين السوق وعين الصلاه صحيحه اذا حديثي المفائده اولا حرص الصحابه على التاسي للنبي صلى الله عليه وسلم في صلاته ما صحابه جساو بيندو كمراشم تومي لمنا يايجي صلو وعون الصلاه نقول زنا حرص الصحابه على نشر العلم يساوم صحابه وبيندو كوانا ففي العلم يساونا كواسليش صحابه سوق وين نصلي لكن كوين كوبرشا بس نقول زنا كوبا دليل التعليم بالفعل افضل من تعليم بالقول يعني يموت كوانا كوبرشا تشينتو نمونيا تشينتو ايcho ni afdali kwawe na maambila kakana
أفضل نقول زنا كapa جواز فعل العبادة لأجل التعليم hujuza mtu kwa kufanya ibada liajli kwa kubasha watu wengine sio kwa kufanya ibada نقول زنا كapa دليل على مشروعية جلسة الاستراحة kwa mtu mtaenda kalanto يتشهد جلسة الاستراحة ni sunna kwa mtu nakalanta lamna hiyo. عبد الله ابن مالك ابن بحينة هذيك أن النبي صلى الله عليه وسلم كم صلى الله عليه وسلم كان إذا صلى كم صلى الله عليه وسلم تايج يصلوا فرج بين يديه يعني لو انغنيشيز بين يديه ميكونو يمبيدي حتى يبدو بياض إبته حتى كوايو نكوذهرش ما باوي كم صلى الله عليه وسلم نقول زنا كان هدي أبا إذا صلى بين يديه إذا سجد متى كم صلى الله عليه وسلم سجود يعني هو ما باي حتى هو نو يعني بعد بين يديه ميكون ميلو فني بعيد مكم صلى الله عليه وسلم. أبتين نقول زنا حديث مشروعية السجود في الصلاة يعني السجود يعني مشروع كركموت تعين الصلاة وبقاعد السجود نقول زنا جواز التعبير بالكل عن بعض يعني يعني سجودة تذكر صلاة زماي نقول زنا عنك مشروعية التفريق في السجود متى يمر رفع سجودة واي فني بعيد يعني واي فني بعيد نقول زنا عنك مشروعية المبالغة في ذلك يعني فني بعيد الزايد جساو حتى وانك كونا هذه نقول زنا عنك أن الإبط ليس من العورة يوم ما بسوق كعورة كسنة ده ما باي متوم صلى الله عليه وسلم تشونوا متى تبقوا سجودا نقول زنا عنك أن النبي صلى الله عليه وسلم لا يبقي شعر الإبط كقوم متوم صلى الله عليه وسلم ليني كلا تمشونجي يا ما الرداء متى متوم صلى الله عليه وسلم تصلوا ولا كنت فعلا رداء يتفعلون متوم صلى الله عليه وسلم يا أمامه نقول زنا فكل ما فرج السجود فهو أفضل كل ما تعي سجود وبعيد هو أفضل hapo inakonzana hapo yadullu ala quwwati wan nashat nakonzana kozesio na kumutwa salatai khushu'u lisalat nakonzana jawazu nadhar al-imami alladhi yata'allamu minhu as-salat ujuza mtu kwa kumnangala imamu kubaratowa imamu oyo matai na sala kubaratowa sala lamna yayo salo kasana da masahaba walikuwa kumnangala Mtume sallallahu alayhi wasallam jitai salo wa sala lamna iyo nao salo نقول جسوا نقول حديث عن أبي سلمة أبي مسلمة سعيد بن يزيد أبي مسلمة سعيد بن يزيد قال سألت أنس بن مالك أكان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي فينا عليه قال نعم. هذه مسألة أنس رضي الله عنه الصحابي وقد مسألة أنس رضي الله عنه يعني استفهام أكان استفهام يعني هل متوم صلى الله عليه وسلم يعني استفهام الاسترشاد يعني متوم صلى الله عليه وسلم walikuwa chisala na alayhi na aibete zuratu zai naal yani chintu huvalowa miluni hiyo hada nial ay chintu huvalowa miluni hada nial mtume صلى الله عليه وسلم chisala yeveto zuratu zai ma yalbas يعني veto hadi naam walikuwa mtume صلى الله عليه وسلم chisala na aibete zuratu kisa nakozana hapa hirsu salaf ala alilm jisawa masahaba upendo kubarata ilmu sualata nakozana hapa dalilu على مشروعية الصلاة في النعلين نموت يعني مشروع موت كواي نخسلا كزلاتوزي يفتو زلاتوزي كواي نخسلا نقول زادنا قبل فعل النبي صلى الله عليه وسلم كوكوامتومي صلى الله عليه وسلم دي فنيزو لبس النعال من الزينة موت كواي متاين كفالو زلاتو نكر كزينة نقول زادنا أخبر أمتومي صلى الله عليه وسلم خبري لمخالفة اليهود أو يهودي لا يصلون بالنعال هوا صلي كزلاتوزاو سلاكيني وانتو إسلام وصلوا واسي mara mapi kwasi chinafsala na asichi vitu zilatu ni sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwanza kwa Abu Qatada hadithi Abi Qatada al-Ansari radiyallahu anhu anna rasulullah kwa mtume sallallahu alayhi wasallam kana yusalli walikum mtume sallallahu alayhi wasallam chisalla wa huwa hamilun umama naye mtukiro umama yani manashke umama au binti Zainab yani Zainab manashke mtume sallallahu alayhi wasallam manashkewe يعني نميكول متوم صلى الله عليه وسلم ولكن تقول أين صلوا يعني بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم ولي أبي العاص نواوي ومناشك ويوني واوي أبي العاص هذا بن ربيعي استتينا كتقول هدو مناشك وأبي العاص هذه لا مناشك ومتوم مناشك
يعني لشرفيه شرفه يعني كسجسو هديرة. فإذا سجد تومي صلى الله عليه وسلم تايتو بكو سجودا نايم تكيلو مناشكو أو جهابم تكيلو كاكيش إجي كسيني توايف سجودا وضعها ميش هميكا. وإذا قام متاعه هنركو تومي صلى الله عليه وسلم هدي هم تقولا هدي متاعه هنركو هم تقولا إذا قام حملها هم تقولا تومي صلى الله عليه وسلم. نأخذ زي جسيو نأخذ زي نانكو أبا حديثي كان يصلي وهو حامل ولكم تومي صلى الله عليه وسلم تستلم يعني نسبة إلى يعني حديث اسمه فائدة. أولا شفقة النبي صلى الله عليه وسلم للصبيان وسايم تومي صلى الله عليه وسلم هو بيندو وانا نقول يزو حديثي نقول زي نانكو أبا دليل على جواز حمل الصبي في الصلاة وجوزا موتكم تقول معنا لا ينفصلوا وجوزا. نقول زي نانكو أبا جواز حمل النجاسة في معدنها hujuza Mungu tukwaenda kutukula najisi chiwayo najisi yimo mahala italagatilila yani nitakulawa ndilani isa omana au tasawara kwaye yani vetusurwani najisi ambo beteje utusawara lamna hiyo lakini su dhahiri najisi hiyo. Na kwanza na kapa dalilu anna al-aslu fi al-atfal at-tahara hiyo asli katika awana ni kwao ni tahara hiyo. Na kwanza jisu dalilu ala nisbati al-insani ila ummihi ligharadin sahih hujuza Mungu kubiloa كم إن يا مامي جوايو غرض الصحيح يعني وجوزا. نقول زلنا نقول جواز ترك مستحبات في الصلاة للحاجة وجوزا مون تقوينا كل السنة كرك الصلاة جواو للحاجة إذا متى صلى الله عليه وسلم تايم تكيلو ما أنه هو أنا كل جواب ذا سنة نيجي. نقول زلنا نقول أن السجود لا بد منه يسجود لا بد مون تقوينا السجود حتى جوايم تكيمانا وميك كمك واي نسجود. نقول زلنا نقول جواز دخول الصبيان للمسجد لا يحصل منهم أذية للمسجد أو للمصلين وجوزك جزوا وانا ذهب مسكتيني جواو أو وانا هوا دبي وانتو ndana مسكتي أمبو هوا دبي وانتو ونصلوا وجوزا. نقول زلنا عنكو أبا حديث ينبغي للقدوة أن يفعل السنة بنفسه ومونتو جواينا كرشوا ni imamu ni ahli ilmu tuae nafanya sunna kanafsie isa mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye fanyizo kanafsie. Na kwanza anko hapa fihi dalilun ala yusri sharia alislamia kwa hiyo dalili yani sharia islamia kwa ni chindu sahali. Na kwanza anko hapa jawazul amalu yasirun fi salah hujuza mtu kwa aina fanya harakati haba katika sala kasana daisa mtume sallallahu alayhi wasallam atamti kwa maana utafanya haraka nyingi hiyo haraka katika sala jisazi tudikuru mbele kanisa iko haraka ni wajibu iko haraka ni haramu iko haraka ni sunna iko haraka ni makruh iko haraka ni mubaha zonte chibayinile nakhtosho. hadithi an Anas ibn Malik radiyallahu anhu nabi sallallahu alayhi wasallam قال mtume sallallahu alayhi wasallam hadi اعتدلوا في السجود اعتدلوا أي اعتدلوا معناه يعني فنيان نفسيين سوا سوا استقامة توسطاني اعتدلوا يعني توسطاني في السجود متاني نكون سجود ولا يبسط أحدكم هذه لا أبنا هي ربيل متومي صلى الله عليه وسلم أن يبسط كولولا أحدكم ميمين ذرائه magarabuye kuaina kolola imbisatul kalbi jista lamna ya bahu kalanto matayo kalanto hololo miluye lamna iyo mtu matana ngor sujuda kuaina fanya iyo rebele mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwanza ita hadithi hii mashru'iyyati i'tidali fi sujud yani faramina mtu matana kwa sujudu kuaikto sata. Na kwanza nango hadithi an-nahyu an basti dhira'ihi yani yukrah mtu yani kuaina kundura na kolola magarabuye ni makruhu لا بأس أن يأتي يعني موت تواي يعني كواينا متاعنا يجنون سجودا هاي بيجين كواي نقولوا كنا يعني نعم لا بأس أن يأتي متكلم يعني يقول شيئا يعني أمونتو شوائن نخوضا نقعد تشينتو كبرشوانتو تشينتو حيدي بتشينتو نقول زي أبا دليل على الإشارة لا ينبغي للمرء أن يتشبه للحيوان يعني كوكو جوزي مونتو كوائن نخفننا حيواني كالكاسرة. حديث باب الصلاة ماليزي كأبا